فيلم أنت مان اند ذا واسب بيكمل مغامرات شخصية أنت مان، المرة دي مع شخصية ذا واسب أو هوب زي ما باين من العنوان. لأن ده الجزء التاني من سلسلة أنت مان، فبنبقى متوقعين من الفيلم إنه يفكرنا باختصار إيه اللي حصل في الجزء الأول. وبالنسبة للمشاهد اللي أول مرة يتعرف على شخصية أنت مان، بنتوقع إن الفيلم يعرفه على الشخصيات بسرعة. للأسف الفيلم لا بيعمل ده باختصار ولا بسرعة. بنقضي أول نص ساعة في الفيلم الشخصيات اللي في الفيلم كلها بتحاول تفكرنا بشكل مباشر جدا إيه اللي حصل في الجزء الأول، وكأنه الفيلم بيقول لنا معلش قبل ما نبتدي الفيلم الجديد نراجع المنهج. وده يخليك تفكر اللي ذاكر خلاص. وبالنسبة للي أول مرة يشوف الفيلم هيبقى بيسأل نفسه الله ما الأكشن هيبتدي امتى امال. تاني مشكلة في حبكة الفيلم إنه مش بيحط قوانين واضحة للعالم بتاعه عشان المشاهد يبقى فاهم ايه اللي بيحصل. يعني لما أشوف أنت مان بيستخدم قدرة خارقة أنا عارفة بالفعل إن هي عنده، بركز بس هو هيستخدمها ازاي عشان يهزم الخصم بتاعه. لكن لما الفيلم يبتدي يقدم لي شخصيات جديدة بقوة جديدة أو نفس الشخصية بس بقوة خارقة جديدة، بيبقى جزء من ذهني مشغول بإزاي هو جاتله القدرة دي وإيه الحدود بتاعتها ويا ترى هيستخدمها إزاي. والفيلم بيبقى مطالب إنه يقدم أجوبة على الأسئلة بتاعتي. الفيلم بيحاول فعلا يجاوب على الأسئلة دي، لكن بيحاول الوقت بتاع الفيلم من مغامرة وأكشن لحصة تعليمية بيشرح لنا فيها القوانين، وده بيخلي الفيلم يبقى ممل شوية. معظم المشاهدين اللي بيحبوا أفلام مارفل بيحبوها علشان هي بتقدم أكشن ومغامرة مع شخصيات دمها خفيف، ومشاهد الأكشن في الفيلم ده فعلا ممتعة، خصوصا مع شخصيات القدرات الخارقة بتاعتهم إن هم بيقدروا يصغروا حجمهم وإن هم بيقدروا يتلاعبوا بأحجام الحاجات اللي حواليهم. وممكن نشوف بعض المشاهد الأكشن دي في إعلانات الفيلم، لكن للأسف أفضل مشاهد الأكشن بتاعة الفيلم هي اللي بالفعل بنشوفها في الإعلان، ودي ممكن نعتبرها تالت مشكلة في الفيلم. الفيلم كمان بيقدم مشاهد أكشن بنكهة البرودكت بليسمنت. البرودكت بليسمنت اللي مش عارفين هي إيه، هي إن الفيلم يحط منتج ويعمل له إعلان كجزء من حبكة الفيلم بدون ما يركز قوي على إنه إعلان. والفيلم بيقدم مشاهد كتير فيها إعلانات من النوع ده. أنا ما عنديش مشكلة في إن الفيلم يعمل دعاية لمنتج، خصوصا في الأفلام اللي بتكلف مبالغ ضخمة إن هي يتم إنتاجها زي أفلام مارفل، لكن الفكرة في إن هي تتعمل بحرفنة، ما تحسسنيش إن أنت بتفرجني على إعلان لأن أنا جاية أتفرج على فيلم. مين فينا ما خدش باله من إعلان هوت ويلز اللي كان موجود في الفيلم؟ أنا شخصيا ما قدرتش ما أخدش بالي منه. الجزء التاني مضافش أي أبعاد جديدة لشخصية أنت مان، لازال الشخص أبو قلب طيب اللي بيقع في مشاكل وهو بيحاول يساعد عيلته وأصدقائه. مع ذلك بول رود كتر خيره حاول يشيل المشاكل اللي في الحبكة عن طريق أداء دمه خفيف وممتع. في الأفلام الكوميدي ساعات بنشوف ديناميكية علاقة ما بين شخص بيهزر طول الوقت وشخص جد طول الوقت. مش معنى ان هو جد ان هو ما بيضحكش، بالعكس ساعات رد فعله بجد بيكون بيضحك اكتر من الفعل الساخر. وإيفانجيلين اللي ممكن تكونوا عارفينها من مسلسل لاست قدرت تحافظ على ديناميكية العلاقة دي ما بين شخصية أنت مان وذا واسب طول الفيلم. شخصية لويس ليها دور تقليدي جدا في النوع ده من الأفلام، مهمته إنه يعلق على الأحداث وبتعليقاته دي يعكس تعليقات المشاهدين. المشكلة إن مايكل بينيا، وأتمنى أكون بقول اسمه صح، كان ساعات بيقول الجمل بعدم اقتناع شديد، تحس إن هو بيقولها تأدية واجب وخلاص. كمان رد فعله كان ساعات بيبقى مبالغ فيه جدا قدام مشهد أكشن مش مبهر للدرجة دي، وده بيخلي المشاهد اللي كان ممكن يكون عنده استعداد يفوت المشهد يضطر يركز معاه وياخد باله هو قد إيه ما كانش يستاهل التعليق ده كله. في النهاية هتفتكروا إني هقول لكم ما تروحوش تشوفوا الفيلم، لا روحوا شوفوه واحكموا بنفسكم. لو حد عنده أطفال صغيرين هيستمتعوا جدا بالفيلم، خصوصا مع القدرات الخارقة بتاعة الشخصيات اللي بتقدر تصغر نفسها، هيشوفوها حاجة ممتعة جدا. بالنسبة لي الفيلم يستحق 6/10 مع الرأفة. بالنسبة للمشاهدين اللي شافوا الفيلم بالفعل أحب أعرف رأيكم، ياريت تقولوهولي في الكومنتس. ولو عجبكم الفيديو افتكروا تعملوا له لايك وشير. يومكم سعيد.